أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جعل كل شيطان اللهم أعز يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين صلى ربك وسعنا. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله أكبر. ولكن النبي والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله أكبر. ما شاء الله. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها. هندسة الله يا قرآن الجنة. ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر. الله أكبر. وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. الله أكبر. الله يا عم محمد. الله يفتح عليك يا رب. مساكم مشكور. الله مساك. يا صلاة النبي. الله يفتح عليك. الله أكبر. تمام.
بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله الله يا عظم يا عظم تلك آيات الكتاب. الله أكبر. والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله أكبر عليك. الله يا بطل. الله يا عم محمد. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها. الله أكبر. يا سيدي الله يا عم. الله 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 أكبر. القرآن وعلم يا عم. الله عليك. ثم استوى على العرش. الله قادر. وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. الله أكبر. الله يدبر الأمر. قال لا شريك له في الملك. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. الله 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 الله. الله أكبر. الله الله. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا. الله أكبر. التعليم. نعم. الله الله الله. الله. ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين. الله أكبر. الله الله الله. الله عليك. آمين يا رب. آمين يا رب.
يغشي الليل النهار. الله أكبر الله أكبر. الله يشفي صدرك. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الله أكبر. الله أكبر. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب ونخيل صنوان وغير صنوان. الله أكبر الله أكبر. صنوان وغير صنوان تسقى الله يا قرآن الجنة. الله يا عم. الله أكبر. حاضر يا مولانا. كمان ونفضل بعضها على بعض في الله. يا سلام. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. سلام. الله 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 الله. بسم الله ما شاء الله. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب ونخيل صنوان وغير صنوان تسقي بماء واحد. الله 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 الله. ونفضل بعضها على بعض في لطف. الله الله الله.
ذلك لآيات لقوم يعقلون. سلام. الله أكبر. الله الله. الله أكبر. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا. الله أكبر. الله أكبر. الله يفتح عليك عن الحق الحمد الله جميل ما شاء الله. ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين. يا سلام. يغشي الليل النهار. الله أكبر. الله الله. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. حضر الأحبة. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات. الله أكبر. وجنات من أعناب وزرع ونخيل. الله أكبر. ونخيل صنوان وغير صنوان. صنوان وغير صنوان تسقى الله أكبر. الله يزيدك من نعم الله ويحفظ عليك هذه النعمة. الله يسعدنا الشيخ. تسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في لك. الله أكبر. يا سلام. إن في ذلك لآيات. والله. الله أكبر. إن في
الله أكبر. فتح ربي ونصر. الله أكبر. الله يفتح عليك. آمين يا رب. آمين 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 آمين. وإن تعجب فعجب قولهم أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا إِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ. سلام. الله أكبر. آمين آمين. الله أكبر. الله وسعك. أولئك الذين كفروا بربهم. سلام. الله أكبر. وأولئك الأغلال في أعناقهم. الله أكبر. الله. يا عيني يا عيني. وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا سلام. لا إله إلا الله. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات. الله أكبر. الله. وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم. كريم رحيم. الله أكبر. على ظلمهم. وإن ربك لشديد العقاب. الله. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. اللهم صل عليه. إنما أنت منذر. اللهم صل عليه. الصلاة والسلام. اللهم صل عليك يا حبيبي. صلوات الله وسلامه عليك. اللهم صل عليه. من كل قوم شاءوا عام إجراء. ولكل قوم ناب. الله أكبر. الله أكبر. الصلاة والسلام.
الله الله. الله يعلم غيره لا يعلم. الله أكبر. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيب الأرحام وما تزداد. يا سلام. الله أكبر. الله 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 أكبر. وكل شيء عنده بمقدار. يا سلام يا سلام. وكل شيء عنده بمقدار. يا سلام. الله أكبر. يا سلام. الله أكبر. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. الله أكبر. أنا مكانك يا رب. الله أكبر. خالق. يا سلام. جل جلاله. وكل شيء عنده بمقدار. يا سلام. الله أكبر. يا عيني يا قدرة. الله أكبر. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. الله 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 أكبر. عليك. الله يسلمني. الله. الله يسلمني. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. صلى عليه. اللهم صل عليك يا رسول الله. إنما أنت منذر. اللهم صل عليه. إنما أنت منذر ولكل قوم هادي. الله الله الله. يا سلام يا سلام. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. يا سلام. الله أكبر. الله.
شيء عنده بمقدار. وكل شيء عنده بمقدار. الله الله أكبر. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعالي. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به. من أسر القول ومن جهر. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. صل عليه. إنما اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رب. اللهم صل عليه يا صلاة النبي. إنما أنت منذر ولكل قوم هادي. الله يا عم الحاج محمد. الله يا سيدي. الله يا بطل القرآن. الله أكبر. الله أكبر. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. الله أكبر. أنا وكل شيء عنده بمقدار. الله أكبر. الله وكل شيء عنده بمقدار. الله الله أكبر. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعالي. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به.
سلام. الله يفتح عليك. من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل. سلام. الله أكبر. ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. الله أكبر. يا سلام. الله أكبر. الله أكبر. والنبي الشيخ كمل الآية دي كمان. الله يبارك خطرك. انت كريم سواء منكم من أسر القول ومن جهر به. من أسر القول ومن جهر به. الله الله الله. من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. الله على كلام الله. الله يفتح عليك ويشرح صدرك. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. الله أكبر. الله سبحان ربي الحفيظ. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. الله أكبر. الله يكبر. الله أكبر. الله أكبر. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. الله أكبر. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. الله أكبر. الله أكبر. النبي المتوفي سعيد ولا شك. الله أكبر. الله وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. صلاة النبي. الله أكبر. جميل. الله أكبر. وما لهم
الله أكبر. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. الله أكبر. قادر فلا يعجزه في شيء. الله يا فضيلة الشيخ. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. الله محمد. حاضر علي. الشيخ كريم أوي من زمان. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. الله ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. الله أكبر. الله سبحان الله. يا شيخ. الله أكبر. ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون. يا سلام. الله. وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. الله أكبر. يا سلام. يا صلاة النبي يا صلاة النبي يا صلاة النبي. بسم الله ما شاء الله. لا يسوق الخير إلا الله. له دعوة الحق. الله أكبر جل جلاله سبحانه وتعالى. والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط. الله كذا إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه. الله إلى الماء ليبلغ فاه ما هو ببالغ. الله أكبر. يا سيدي. الله أكبر. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. الله أكبر. الله أكبر. حاضر يا عم حاضر بالنيابة. له دعوة الحق. الله يكبر خطرك. الله أكبر. طبعا ما ينشفاش منه والله. له دعوة الحق
أكبر. الله أكبر. والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء. يا سلام. الله. لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء. الله. إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغ. الله أكبر. بالتعريف. الله أكبر. يا صلاة النبي. الله أكبر. أيوة. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. سلام. ولا قوة إلا بالله. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. الله أكبر. الله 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 الله. عليك. قل من رب السماوات والأرض. الله جل جلاله. الله الله أكبر. سبحانك يا رب. الله أكبر. لا رب غيره ولا معبود سواه. قل الله. يا سلام. أي والله. قل من رب السماوات والأرض قل الله. النبي يا الله صلاة أكبر. النبي. الله أكبر. الله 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 يستعين. الله. قل فاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. الله. الله أكبر. قل هل يستوي الأعمى والبصير. يا سلام. لا يستوي. لا يستوي. الله أكبر. أم هل تستوي الظلمات والنور. الله أكبر. الله. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم الله.
خلقه فتشابه الخلق عليهم. الله يسعدك، الله يفتح عليك، الله يكرمك يا سيدنا الشيخ، يطول عمرك 50 سنة. الله أكبر. الله يا صلاة النبي، يا صلاة النبي. قل الله خالق كل شيء سبحانه جل جلاله. محمد يا ولد. عليك يا رب. الله وهو الواحد القهار. يا سلام. حاضر يا مولانا، حاضر. الله. قل من رب السماوات والأرض. الله الله. الله. قل الله الله. يا سلام. تمام يا أخي من الصلاة. الله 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 الله. قل من رب السماوات والأرض قل الله. الله يا سلام. الله أكبر. الله أكبر. كلنا حلي. الله. قل فاتخذتم من دوني أولياء لا يملكون. يا سلام. لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. الله الله الله. التعليق. الله يا قرآن، الله يا قرآن. سبحان من أعطاك وزادك الله من نعمه. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور. عيني. أم جعلوا لله شركاء لا حول ولا قوة إلا بالله. أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. الله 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 قل الله خالق كل شيء. الله جل جلاله. الله. قل الله خالق كل شيء. وهو الواحد القهار. الله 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 عليك. أنزل من السماء ماء فسالت أودية. الله عيني. فسالت أودية بقدرها فاحتمل
السيل زبدا رابيا. يا سلام. الله الله يا سلام. ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. الله الله الله. كذلك يضرب الله الحق والباطل. الله الله أكبر. نعم نعم نعم. كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء. الله أكبر. يا سلام. وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. الله أكبر. الله. كذلك يضرب الله الأمثال. كذلك يضرب الله الأمثال. كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى. صدق الله العظيم.